بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غنشوفوا واحد الدرس ديال لي بويسونس. هذا الدرس خاص بالتلاميذ ديال السنه الثانيه اعدادي. العام اللي فات كنتو شفتوه في السنه الاولى اعدادي، شفتوه بطبيعه الحال في لي نومبر غولاتيف، في لي نومبر ديسيمو. هذا العام غادي نشوفوه مع لي نومبر راسيونيل. والاضافه الثانيه اللي كاينه هذه السنه بالنسبه لي بويسونس هو اننا غادي نخدموا على ليكسبوزون نيجاتيف. اذا بالنسبه للتعريف الاول، لا بروميير ديفينيسيون اللي كنتكلموا على اون بويسونس ا على بويسونس ان هي ا فوا ا فوا ا فوا ا ان فوا ان فاكتور. اذا هذه هي اول تعريف بالنسبه لي بويسونس. اذا غنستافدوا من هنايا ان لي بويسونس هما واحد الاختصار ديال الكتابه اللي فيها نفس العامل ميم فاكتور ان فوا. اذا عاود نكتب ا في ا في ا ان فوا، كندير ا على بويسونس ان. ومن هنا غناخذوا ان ا كنسميوها هاد لو فاكتور اللي عندنا هنايا ا كتسمى لا باز، و ان كيتسمى ليكسبوزون. ليكسبوزون اللي هو بالعربيه الاس. دونك حنا بالنسبه لنا هاد الكتابه هذه الفائده منها هو اننا كنختصروا واحد العباره اللي فيها نفس المعامل كيتعاود ان فوا. والفائده الثانيه من هذا الدرس ديال لي بويسونس هو اننا كنبسطوا الحساب. دونك بور سامبليفي لو كالكول كنكتبوا هذه الكتابه الاسيه. هذا بالنسبه لا ديفينيسيون. بالنسبه لي كا بارتيكولير في هذه لا فورم ديال ا لا بويسونس ان، لي كا بارتيكولير الحالات الخاصه عندنا 3 كا بارتيكولير. لو بروميير كا هو ا لا بويسونس 1. ا لا بويسونس 1 هي ا كيل كو سوا ا. 5 أس 1 هي 5، 7 أس 1 هي 7، 3 على 2 لكل أس 1 هي 3 على 2. لو دوزيام كا بارتيكولير معنا ان هنا نورمالمون الاس ما كنكتبوهش. هي الا كانت ا على 1 ما عندنا علاش نكتبوا هذاك ليكسبوزون 1. الحاله الخاصه الثانيه هي ا على بويسونس 0. ا على بويسونس 0 ايكالا 1، ولكن بشرط ا ديفيرون دو 0. معناه كيل كو سوا لا باز ا، سواء يكون بوزيتيف ولا يكون نيجاتيف، سواء يكون ديسيمال ولا يكون نومبر غولاتيف، يكون بوزيتيف او نيجاتيف. اي عدد اس صفر بطبيعه الحال كيعطينا واحد. بطبيعه الحال هذه القاعده، هذا الكا بارتيكولير غنشوفوه ملي نديروا لي بروبريتي ديال لي بويسونس. راه غادي نخدموا على هاد ا على بويسونس 0 نديروا ديمونستراسيون ديالها. المهم خص يكون ا ديفيرون دو 0. لاش؟ لان 0 على بويسونس 0 n'a pas de signification، ما عندها حتى شي معنى صفر أس صفر. و ملي غنديروا الديمونستراسيون غنفهموا علاش. تروازيام كا بارتيكولير هو ملي كيكون عندي ا على بويسونس موان 1. معناه ملي كيكون عندنا ليكسبوزون نيجاتيف. المهم ا على بويسونس موان 1 بطبيعه الحال هذه هي الاضافه اللي كاينه هذا العام، هو ان ملي يكون عندي ليكسبوزون نيجاتيف الا كان ا على بويسونس موان 1 هي 1 سور ا. الوغ هادو هما لي كا بارتيكولير اللي عندنا بالنسبه للدرس ديال لي بويسونس. ضروري نديروا واحد لابليكاسيون باش ممكن اننا نفهموا هادشي اللي كنا كنتكلموا عليه الى حدود هاد الفقره اللي هي لا ديفينيسيون ولي كا بارتيكولير. نسميوه اكزرسيس 1. بطبيعه الحال مجموعه من المفاهيم في الرياضيات الاصل فيها هو اننا نديروا لها التطبيق. اذا غنديروا كالكولي لي زيكسبريسيون سويفونت. كالكولي les expressions suivantes. عندنا A, exemple 5 à la puissance 3, B 2 à la puissance 5, C 3 à la puissance 4, D 2 à la puissance moins 1, E 9452 à la puissance 0. F نديرو شويه ديال نخلطوا ما بين هذا الشيء اللي كنا شفنا قبيله. نديرو 5 à la puissance 4 fois 2 à la puissance moins 1 fois 3 à la puissance 0.
بطبيعة الحال من بعد هذا ليكزارسيس دابليكاسيون غنديروا واحد ان طابلو ومزيان تعقلوا عليه وتكتبوه في الاخر ديال الدفتر ديال سواء الدفتر ديال الدروس او الدفتر ديال التمارين وتعقلوا عليه اللي هما لي بويسونس دو 2 3 et 5 5 à la puissance 3 على حسب القاعده اللي شفنا قبيله هي 5 fois 5 fois 5 معناه ان لا باز 5 كنعاودوها 3 المرات 5 fois 5 صافي 25 fois 5 اللي هي 120 125 2 à la puissance 5 il y a 2 fois 2 fois 2 fois 2 fois 2 2 fois 2 ça fait 4 2 fois 2 ça fait 4 donc هنايا fois 2 4 fois 4 ça fait 16 fois 2 il y a 32 donc 2 à la puissance 5 il y a 32 3 à la puissance 4 il y a 3 fois 3 fois 3 fois 3 3 fois 3 ça fait 9 3 fois 3 ça fait 9 9 fois 9 il y a 81 donc 3 à la puissance 4 il y a 81 2 à la puissance moins 1 شنا قبيله في لي كا بارتيكولير هذه هي 1 sur 2 1 demi soit نكتبوها بحال هكا soit نكتبوها 0,5 ou vaut mieux نخليوها 1 demi 9452 à la puissance 0 شفنا قبيله quelle que soit la base a différent de 0 9452 quel que soit le nombre à la puissance 0 égale à 1 donc égale à 1 كما بغى يكون هذا العدد بقات لنا f 5 à la puissance 4 هي 5 fois 5 fois 5 fois 5 اللي هي 625 fois 2 à la puissance moins 1 اللي هي 1 demi fois 3 à la puissance 0 اللي هي 1 donc هنايا هي 625 divisé par 2 وإلا لاحظتوا مثلا 5 على بويسونس 4 جيت مباشره ودرت 625 انا قلت لكم نورمالمون هاد لي بويسونس ديال 2 3 و 5 سنكونوا حافظينهم طبيعه الحال الحفاظه كتكون بالتمارين اذا غادي نديروا واحد الطابلو باش ممكن نخدموا على هاد لي بويسونس ديال 2 3 و 5 اننا نحتاجوهم بزاف لاحظوا كنخدموا 2 على بويسونس 4 3 على بويسونس 2 على بويسونس 5 3 على بويسونس 4 5 على بويسونس 4 المهم نحاولوا ما امكن اننا نديروا ان طابلو نجمعوا فيه لي بويسونس دو 2 3 et 5 نديروا هاد الطابلو المهم نديروا هاد الطابلو باش تشوفوه كما قلت لكم فو ميو انكم تنقلوه في الدفتر ديال الدروس او ديال التمارين في الاخر ديال الدفتر باش يبقى عندكم غنديروا لي بويسونس دو 2 نديروا لي بويسونس دو 3 وغنديروا لي بويسونس دو 5 اذا غنجيو لهنايا 2 على بويسونس 1 اللي هي 2 2 على بويسونس 2 اللي هي 4 2 fois 2 2 على بويسونس 3 اللي هي 2 fois 2 fois 2 اللي هي 8 2 على بويسونس 4 هي 2 fois 2 fois 2 fois 2 مع 8 fois 2 اللي هي 16 2 على بويسونس 5 donc 16 غنضربوها fois 2 هي 32 2 على بويسونس 6 اللي هي 64 2 على بويسونس 7 اللي هي 128 2 على بويسونس 8 اللي هي 256 المهم او موان نوصلوا لهاد 2 على بويسونس 8 سينون راه ممكن نكملوا 2 على بويسونس 9 اللي هي 512 2 على بويسونس 10 اللي هي 1024 بالنسبه ل 3 3 على بويسونس 1 هي 3 3 على بويسونس 2 اللي هي 9 3 على بويسونس 3 اللي هي 27 3 على بويسونس 4 اللي هي 81 3 على بويسونس 5 اللي هي 283 مزيان دونك حنا بالنسبه لنا او موان سنوصلوا 3 على 3 على بويسونس 5 بقى لنا 5 عندنا 5 على بويسونس 1 صافي 5 5 على بويسونس 2 اللي هي 25 5 على بويسونس 3 اللي هي 125 5 على بويسونس 4 اللي هي 625 et 5 à la puissance 5 اللي هي 3025 الوغ هادو انا كما قلت لكم الحفاظه ديالهم كتجيب اننا نخدموا سميتو غيتطرح واحد السؤال وطرحناه في الاول ديال الدرس هو اكواسير لي بويسونس هاد لي بويسونس بطبيعه الحال عندهم جوج ديال الاهداف الهدف الاول هو اننا عاود نكتب 5 فوا 5 فوا 5 فوا 5 فوا 5 كنجي ديريكتومون كنكتب 5 على بويسونس 5 معناها او نيفو دو لا فورم
الهدف الثاني هو ان في هاد لي بويسونس حنا بالنسبه لنا اون دوا سامبليفيي لو كالكول. نعطيكم واحد ليكزومبل بسيط منو غندوزو لي بروبريتي. الا جا شي واحد وقال لي كالكولي ليكسبرسيون قبيله كنا وصلنا الا بقيت تعقل او لا اف نسميوها جي. جا شي واحد وقال لي كالكولي 325 فوا 32. نورمالمون كتبان ان هذه العمليه سواء اننا خصنا نخدموها بستيلو ورقه ونديرو ضع وانجيز وكذا، او اننا نديروها بطبيعه الحال بالاله الحاسبه. الاصل ان هذه الكتابه 325 الا بطبيعه الحال الا مع المده حفظت هاد لي بويسونس 325 هي 5 على بويسونس 5 نكتبها 5 على بويسونس 5 فوا 32. 32 هي 2 على بويسونس 5 2 على بويسونس 5. الوغ جي ايغال غنشوفوا في لي بروبريتي ان a على بويسونس n فوا b على بويسونس n هي a فوا b لو تو على بويسونس n. دونك g égale 10 à la puissance 5. Alors 10 à la puissance 5 هي 100,000. إذا لاحظوا أن باستعمال ديال لي بويسونس قدرنا هاد ليكريسيور هادي معناتها ليكسبرسيون اللي هي 3025 فوا 32 درنا الكالكول ديالها بلا ما نستعنوا لا بالاله الحاسبه لا بالستيلو ورقه لا حتى شي حاجه، اننا خدمنا هاد العمليه بطبيعه الحال باستعمال ديال لي بويسونس وحنا وصلنا للنتيجه ديالها. قس على ذلك مجموعه من الحالات هنايا اللي كتسهل علينا الا كان عندنا اصلا هاد لي بروبريتي ديال لي بويسونس ونقدروا نخدموا بهم. اذا هذا بالنسبه المدخل ديال الدرس والتعريف العام لا ديفينيسيون. كنتكلموا على لي كا بارتيكولير وجاوبنا بطبيعه الحال على هذا السؤال ديال اكوا سير لي بويسونس. وهذا السؤال مزيان نطرحوه في جميع الدروس ماشي فقط في لي بويسونس. اكوا سير فين ما يتحط عندي شي درس مزيان نقول لاش كنستعملوه فين غادي نخدموا به لاش كنحتاجوه. هذا كيساعدنا كثير على اننا نفهموا الدرس والتطبيق ديالو. اذا غندوزو لي بروبريتي ديال لي بويسونس. العام اللي فات في السنه الاولى كنتو شفتوا لي بروبريتي شفتوا 5 ديال لي بروبريتي شفتوا 5 ديال لي بروبريتي وانا غادي ندير لهم واحد التقسيم هنايا مزيان باش تعقلوا عليهم. في لي بروبريتي بطبيعه الحال هادو هما اللب ديال الدرس. اللب ديال الدرس هو هاد الفقره هادي هما لي بروبريتي. مزيان كنتو شفتوا العام اللي فات شفتوا القاعده الاولى ولا الخاصيه الاولى اللي هي a على بويسونس n فوا a على بويسونس n اللي هي a على بويسونس n بلس n. الخاصيه الثانيه هي a على بويسونس n sur a على بويسونس m اللي هي a على بويسونس n موان n. اذا لاحظتوا هنا الضرب تحول للجمع وهنا القسمه تحولت للطرح. مزيان. القاعده الثالثه a على بويسونس n لو تو على بويسونس m اللي هي a على بويسونس n فوا m. هادو ثلاثه ديال لي بروبريتي. القاسم المشترك اللي كيدور هنايا هو ان عندهم ميم باز نفس الاساس كيتعاودني ديما واخ. بقاو لنا دو بروبريتي اللي هما a على بويسونس n فوا b على بويسونس n اللي هي a فوا b لو تو على بويسونس n. لا ديرنيير اللي هي a على بويسونس n sur b على بويسونس n اللي هي a sur b لو تو على بويسونس n. الوغ هنا جوج الثانيين القاسم المشترك اللي فيهم هو ان عندهم ميم اكسبوزون نفس الاس ان هي اللي كتعاود هنايا. اذا حنا بالنسبه لنا هادو هما لي 5 بروبريتي اللي شفتوهم العام اللي فات. هاد الدرس ديال لي بويسونس راه كان عندكم في بروميير اني عندكم في دوزيام اني هاد العام عندكم في تخوازيام اني غطلعوا الليسي يبقى تابعكم لان غادي نبداو نستعملوا لي بويسونس. اذا راه واحد الدرس اللي هو اساسي هو بازيك بالتالي خصنا ضروري نكونوا ضابطين القواعد ديالو والتطبيقات ديالو. دونك هادو هما لي 5 بروبريتي ديال لي بويسونس. هاد العام غتكون عندنا اضافه ديال جوج ديال الخاصيات. الخاصيه الاولى بطبيعه الحال عندهم علاقه بالاكسبوزون نيجاتيف. القاعده الاولى هي a على بويسونس موان n. الا عقلتوا قبيله كنا درنا a على بويسونس موان 1 قلنا هي 1 سور a. هاد 1 سور a راه هي 1 سور a على بويسونس 1 وبطبيعه الحال بلا ما نكتبوا هاد 1. الوغ اشنو درنا ملي درنا لانفيرس ديال لا باز ليكسبوزون كان نيجاتيف غيولي بوزيتيف. اكزومبل 3 على بويسونس موان 2 هي 1 sur 3 على بويسونس 2.
5 à la puissance moins 4 il y a 1 sur 5 à la puissance 4. Alors هنايا هذه هي A 1 sur A à la puissance n. Deuxième propriété اللي هي إلا كانت عندي A sur B à la puissance moins n égale à B sur A à la puissance n. معناه أننا كنديرو l'inverse ديال لا باز وكنديرو لوبوزي ديال ليكسبوزون. السؤال اللي غيتطرح هنا اشنو كنستافدو ملي كنردو ليكسبوزون بوزيتيف. القاعده العامه اللي عندنا اللي كنا شفناها في الاول هي ان الا كان عندي ا على بويسونس ان راه هي ا فوا ا ان فاكتور ان فوا. مزيان، معناه ان هاد ان كتعني عدد المرات. السؤال هو ملي غيكون عندي ا على بويسونس موان ان الا كان نيجاتيف ما يمكنش نقول عدد المرات عدد سالب، وبالتالي هنايا كنحتاج انني هاد ا على بويسونس موان ان غنردها ا على بويسونس ان بالنص ديال هاد القاعده. ثم كنجيو كنكتب ا فوا ا ان فاكتور. المهم هنا ان فاكتور، وبالتالي كنولي كنحتاج انني ندير الانفيرس ديال لا باز وليكسبوزون كان نيجاتيف كيولي بوزيتيف باش ممكن هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي ا على بويسونس موان ان تولي كالكولابل قابله للحساب. مزيان، اذا غنديروا واحد جوج او ثلاثه ديال الامثله. مثلا جاو قالوا لي 5 على بويسونس موان 3. 5 على بويسونس موان 3 هي 1 sur 5 على بويسونس 3، وحنا كنعرفوا بالنص ديال داك لي بويسونس ديال 5 على بويسونس 3 صافي 125. دونك غنديروا 1 sur 125. 3 à la puissance moins 4 هي 1 sur 3 à la puissance 4 اللي هي 1 sur 3 à la puissance 4 هي 3 fois 3 fois 3 fois 3. قبيله كنا شفناها هي 81. دونك 1 sur 81. بقى لنا troisième exemple. مثلا الا جاو قالوا لي 2 sur 5 le tout à la puissance moins 5. دونك هي 5 sur 2 كندير l'inverse ديال لا باز à la puissance 5. وهذه بهذه الخاصيات اللي كنا شفناها هي 5 على بويسونس 5 كنا الا عقلتو هي 325 اي 2 على بويسونس 5 اللي هي 32. الوغ كنكونوا طبقنا هاد جوج خاصيات اللي بقاو. غادي يكون عندنا التطبيق ديال هاد الخاصيات في التمرين الثاني. ودائما في التمرين حاولوا ما امكن ملي كنعطيكم واحد التمرين حاولوا انكم توقفوا لا فيديو، جاوبوا على التمرين ثم شوفوا التصحيح اللي غادي ندير معكم ان شاء الله. إذا بالنسبة للتمرين الثاني جاو قالوا لي écrire sous forme de puissance chacune des expressions suivantes. وهنا مزيان تفرقوا ما بين calculer et écrire sous forme d'une puissance. راه كاين فرق. الأول كيطلبوا مني الحساب، الثاني كيطلبوا مني لا فورم ديال لا بويسونس. ملي كنقول لا فورم ديال لا بويسونس راه هي على بويسونس ان، معناها خص تكون باز وحده واكسبوزون واحد. اذا ملي كيقول لي اكري سو فورم دو بويسونس راه خصني نكتبو في هاد لا فورم. ملي كيقول لي كالكول معناها كيقلب على لا فالور، معناها كيقول لك اعطيني لا فالور ديال هذاك ليكسبرسيون اللي عطيك هو. غادي نديرو واحد 5 ولا 6 حتى ل 7 ديال الامثله. المثال الاول ا ايكالا 2 à la puissance 3 fois 3 à la puissance, ou 2 à la puissance 4 fois 3 à la puissance 4. B, il y a 5 à la puissance 11 fois 2 à la puissance 11. C, il y a 0,25 à la puissance 9 fois 5 à la puissance 9. D, il y a 2 à la puissance 18 fois 2 à la puissance moins 6. E égale à 3 à la puissance 4, le tout à la puissance moins 2. F égale à 8 à la puissance 3 fois 2 à la puissance 4 fois 16 à la puissance moins 3. Donc, هذا بالنسبة
لهذا ليكزيرسيس هذا. حاولوا ما امكن انكم تخدموا هاد لي زيكزامبل، وفي لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نجاوبوا على هاد الامثله هذه، وغادي نشرحوا بطبيعه الحال شي حوايج اللي خصها تفصيل. وشكرا لكم، الى الفيديو القابل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.